أهلا وسهلا متابعي ومتتبعي قناة قصة بالدارجة. مرحبا بكم في نهار جديد وفي قصة جديدة. قصة اليوم غتدينا لمدينة سلا بين 2012 و 2013 بحكم هذا واحد السيد تكون عنده تقريبا ديك 55 سنة. هذا السيد هذا هو من هذاك النوع اللي تيبيع الخضرة عبر الكروسة، يعني هادوك الناس اللي كيبيعوا الخضرة كيديروها في الكروسة وتيبقاو يدوروا بها في الأحياء الشعبية. هاد السيد هذا غادي يبقى على هاد النحو هذا حتى لواحد النهاريات غادي يوصل لواحد المنطقة اللي فيها واحد الدار مهجورة. قال خاصني ندخل لهاد الدار هادي نقضي فيها الغرض مادام هي دار مهجورة. فعلا السيد دخل لهاديك الدار قضى الغرض ديالو، وفاش جاي يخرج من هذيك الدار بان لي واحد الكيس من هذوك الاكياس اللي تيكونوا كحلين، هذوك فاش كيديروا الناس بحال هذوك اللي تيكونوا في كراج اللي تيديروا فيهم هذيك السلعه تيسميوها ميكا ديال طنجة، تتكون كحله وتتكون كبيره. الفضول ديال هذا السيد هذا غادي يخليه يمشي يحل هذيك الميكا، ويا ريت لو ما حلهاش، حيت بمجرد ما حل هذيك الميكا غادي يخرج منها واحد الريح كريه جدا. غادي يزيد يحل غادي يبانوا ليه اعضاء بشريه في هذيك الميكا. من بين الاعضاء اللي كانوا تمايا هو الراس ديال واحد البنت واليدين ورجلين، ولكن ما كانوش مجموعين، كانوا مقطعين طراف في طراف. السيد بحكم هول هذيك الصدمه باش تصدم غادي يخرج كيغوت. غادي يتجمعوا الناس مالك سيدي ياك لاباس، بحكم هو واحد الانسان اللي هو كبير شويه في السن. غادي يقول لهم ودي راه دخلت نقضي حاجتي اعزكم الله، وهاشنو طراليا واشنو لقيت. جمعوا الناس مشاو شافوا هذاك الشيء، تاكدوا بان فعلا هذوك اعضاء بشريه. غادي يصونيو البوليس. ملي جاو البوليس غادي يديروا المعاينه لهذاك الحادث، غادي يتاكدوا بانه فعلا في هذيك الميكا كاين اعضاء بشريه، من بينهم كاينين رجلين وكاينين اليدين وكاين الراس. من خلال الراس ديال هاد الجثه هذه كيتبين بانها يعني الجثه ديال واحد البنت اللي غتكون تقريبا في عمرها بين 25 حتى 28 سنه كاع كاقصى تقدير. وهاد البنت هذه كانت شقراء حيت الشعر ديالها كيبان زعر. البوليس غادي يعلنوا هذه الشرطه العلميه تا هما باش يجيو باش يديروا المعاينه باش يقدروا يشوفوا واش يلقاو شي دليل تمايا. مورا ما داروا التمشيط لهذيك البلاصه وداروا المعاينات، غادي يهزوا هاد الجثه هذه غادي يجمعوها في هذاك الكيسنيت وغادي يديوها للمستودع البلدي للاموات. من بين المشاكل اللي لقاوها البوليس هو ان هاد الجثه ديال هاد السيده هذه كانت متحلله، يعني كانت تما شي ايامات اللي خلاها انها تولي تحلل، يعني حتى من دوك الاصابع ديال اليدين باش يقدروا يهزوا البصمات باش يعرفوا يعني هاد الضحيه هذه شكون هي ومنين. كانوا لقاو صعوبه بالغه باش انهم يحددوا الهويه ديال هاد السيده هذه. عاد غادي يشوفوا واش غادي يقدروا يوصلوا للضحيه، يوصلوا للقاتل اللي قتل هاد السيده هذه. واول حاجه غادي يديروها البوليس هو انهم غادي يمشيو للمراكز ديال الشرطه اللي كاينين في المدينه باش يشوفوا واش كاين شي واحد دار شي ابلاغ او بحث لفائده العائله بشي مواصفات اللي كينطبقوا مع هاد البنت هذه. ولكن مورا ما قلبوا كاع المراكز اللي كاينين في هذيك المدينه ما لقاو حتى شي حاجه. على ايين غادي تدوز واحد اليومين غادي تجي واحد السيده كبيره في العمر هي والابن ديالها. غادي تقول للبوليس بانه انا كنقلب على بنتي راه توضرات شي سيمانه هذه باش خرجت من الدار وما بقاش رجعت. ملي بدا البوليسي كياخذ من عندها الاقوال، السيده كتقول لها ودي راه الابنه ديالي تكون عندها تقريبا بين 25 26، يعني هاد اللاج هذا هو بالضبط هو اللي عندها. البوليسي غادي يقول لها ولكن دابا انت سيمانه هذه باش الابنه ديالك خرجت من الدار، ما جيتيش في النهار الاول الثاني الثالث حتى دازت سيمانه، كيفاش زعما شي حاجه تما ما هياش؟ قالت لها هذا السيد هذا اودي ما كاين ما نخبي عليك يا سيدي، راه بنتي من هادوك البنات اللي يدبروا على راسهم عن طريق انهم كيبيعوا اللحم ديالهم.
باختصار شديد هما من ممارسي الدعارة. وباش نكون معاك صريح، كتقول هاد السيدة هادي البوليسي هادي ماشي اول مرة كتغيب الابنة ديالي على الدار، كانت الا كاع كثرات يومين 3 ايام صافي كترجع، ولكن هاد المرة هادي راه غابت ديال بصح نيت، راه دازت سيمانة. شفت حتى عييت قلت بلاتي نجي نبلغ. البوليسي غيقول لهاد السيدة هادي واش عندك شي صورة ديال هاد الابنة ديالك المفقودة اللي خرجت من الدار السيمانة هادي؟ قالت ليه اوكي عندي تصويرة. غادي يقول لها داك الابن ديالها على التصويرة ديال اختك نوريوها للسي البوليسي. فعلا مورا ما شاف البوليسي هذيك التصويرة غادي يتأكد بأنه فعلا هذيك البنت اللي لقاو في ديك الدار المهجورة هي الابنة ديال هاد السيدة هادي، ولكن ما غادي يقول لها والو. ضروري يدير داكشي اللي خاصو يدار، وهو انه يمشيو مع هاد الانسانه هادي حتى البلاصه يعني ديال فين حاطين الجثه ديال الابنه ديالها باش تاكد 100% وما يكونش شي غلط. البوليسي غيقول لهاد السيده هادي غادي تنوضي تمشي معنا المستودع البلدي للاموات، راه كاينه واحد الجثه تمايا شوفيها، يقدر تكون بنتك يقدر ما تكونش، ولكن خاصنا نتاكدوا. فعلا داها هاد البوليسي هذا ومشات مع حتى الابن ديالها، وصلوا لتما غادي يوريهم البوليسي هذيك الجثه ومع الراس ديال الضحيه. كيف قلنا في الاول كان دازت عليها واحد المده، يعني الجثه كانت متحلله، ما قدراتش انها تاكد 100% بانها بنتها، ولكن عندها احساس بان هذيك هي الابنه ديالها. البوليسي غادي يقول لها خاصنا ضروري نديروا واحد التحليل، غادي ناخذوا شويه من الدم ديال هاد الجثه هادي ومن الدم ديالك انتي ونشوفوا واش كاين شي تطابق. فعلا غادي يهزوا شويه من الدم ديال الضحيه ومن الدم ديال هاد الام هادي، غادي يديروا تحاليل وغادي يخرجوا متطابقين بنسبه 99%. اذا هاد الانسانه هادي، هاد الضحيه هادي، هاد الابنه هادي اللي كانت باقا صغيره غتكون هي الابنه ديال هاد السيده هادي. غادي يعمقوا معها البوليس البحث مع هاد السيده هادي باش يشوفوا شنو كانت كدير الابنه ديالها، واش كانت كتعرف شي واحد، واش كانوا عندها شي يعني شي سوابق من قبل، واش كان عندها شي مشكل مع شي واحد مع شي وحده. ربما يوصلوا للقاتل اللي صفاها الابنه ديال هاد السيده هادي. السيده كتقول ودي الابنه ديالي مده طويله هادي باش خرجت الطريق، يعني كدير داكشي ديال الدعاره سيكس بيكو كما تنقولوا حنايا، وعينا معاها لا انا لا الاخ ديالها لا الناس العائله، ولكن لا حياه لمن تنادي. كتقول لك لا انا الوالده ما قريتش شي قرايه اللي تخليني نخدم شي خدمه زوينه، وراه اصلا فين ما مشيتي راه الا خدمتي تيبغيو يستغلوك. اذا اللهم نخرج ليه طاي ونكون كندير داكشي ولكن بالفلوس. اذا البوليس ما استنتجوا حتى شي حاجه من الاقوال ديال هاد السيده هادي. غادي يمشيو وغادي يزيدوا يعمقوا البحث في الانطوراج ديال الضحيه، غادي يمشيو عند الاصدقاء او الصديقات ديالها، حتى هما ما غايستنتجوا من عندهم والو. كل وحده شنو كتقول، كاين اللي كتقول ودي الضحيه ما شفتهاش انايا سيمانه هادي، كاين اللي تيقول ودي 15 يوم هادي بيني وبين هاد السيده هادي ما بقيتش شفتها. البوليس غادي يمشيو حتى الاماكن اللي كانت كتردد عليهم هاد الضحيه هادي باش يشقلبوا، ربما يلقاو شي خيط منين يدخلوا شي نقطه اللي تقدر تدي بهم لهاد السيد هذا اللي صفاها لهاد الانسانه هادي. ممكن يكون سيد، ممكن تكون شي صاحبتها يعني مشاركه معها شي مشاكل ولا شي حاجه كيما هكا. مورا ما مشاو البوليس وقلبوا في هادوك الملاهي الليليه وقلبوا في اي بلاصه كيكونوا فيها هادوك البنات اللي تيمارسوا الدعاره والعياذ بالله، ما قدروا يوصلوا لحتى شي نتيجه. دازت واحد المده، بقات هاد القصه هادي بقات غامضه، ما عرفوش منين يبداوها ومنين يساليوها. غادي يجي التقرير الطبي ديال تشريح الجثه. من بين الحوايج اللي خرج اليوم هذا التقرير هذا ان الضحيه تقتلات، وفاش تقتلات راه تقطع الطرف عن طريق واحد المنشار هي باش تقطعات هاد الجثه هادي. وكيزيد ياكد التقرير الطبي بان هاد السيده هادي قبل ما تقتل كانوا توجهوا لها
بزاف ديال الطعنات في الظهر ديالها. وهاد السيدة هادي قبل ما تقتل كانت ناعسة فوق شي ناموسية. إذا البوليس ملي شافوا هاد التقرير هذا قالوا ربما ملي ما لقيناش بأن القاتل غادي يكون من خلال الأماكن اللي كتزورهم هاد السيدة هادي، إذا غالبا الضحية غتكون تقتلات في الدار ديال الأهل ديالها. وكيزيدوا من الشكوك ديالهم حيت شافوا بأن العائلة ديال هاد السيدة هادي ما جاوش يعني ديكلاراو بها حتى دازت سيمانة. البوليس فكروا قالوا ربما من خلال التصريحات اللي عطات الأم ديالها بأنهم حاولوا معها مرارا وتكرارا باش أنها تعتزل وتتوب لله تعالى وما تبقاش دير هذاك الشيء. ربما هاد العائلة مرضوش من خلال داك الشيء اللي كدير الابنة ديالهم. ربما هاد الأخ ديالها اللي هو صغر منها مرضاش، ربما يكونوا صحابو كيعايروه أولد هاجي أولد كذا ولا خو كذا، يعني ربما يكون هو قرر أنه يصفيها لها. كانوا هادو هما الاحتمالات اللي حاطين البوليس. إذا غادي يزيدوا يعمقوا البحث مع هاد العائلة هادي، مع هاد الولد هذا ومع الأم ديالو. البوليس غادي يقصدوا نيشان الدار ديال هاد الضحية هادي، غادي يدخلوا بدون سابق إنذار. أكيد مورا ما خداو يعني الإذن من عند النيابة العامة، غادي يدخلوا غادي تقول لهم الأم واش لقيتوا شكون اللي قتل لي بنتي؟ قالوا ليها بلاتي الحاج. غادي يدخلوا نيشان غادي يقلبوا بيت النعاس ديال هذيك البنت، غادي يمشيو للطواليت. من بين الحوايج اللي لقاو في هاد جوج البلايص هو انهم لقاو شي بقع ديال الدم. واخا كانوا حاولوا هذاك الضحايا او لا هذوك السفاحين ربما يكون الاخ ولا الام ولا يكون معهم شي طرف ثالث ولا رابع، العلم لله، يعني واخا حاولوا انهم يغطيو على هذاك الدم، ولكن مع طاح في الارض كان دزليج تمايا، ولكن باقي هذاك الاثر ديال الدم. غادي يهزوا شويه من العينات ديال هذاك الدم وغادي يتاكدوا بانه فعلا هذاك هو الدم ديال الضحيه، وبان الضحيه تقتلت تما بين البيت النعاس ديالها وبين طواليت اعزكم الله. اذا البوليس غادي يجمعوا حب وتبن، غادي يجمعوا كل شيء وغادي يدوهم الكوميساريه باش يزيدوا يعمقوا معهم البحث. الدري الولد ديال هاد السيده هادي ملي شاف القضيه حماط، غادي يجي يعترف نيشان، يقول لهم ودي الام ديالي بعيده كل البعد على هاد الحوايج هادو، انا اللي صفيت على اختي. علاش وكيفاش؟ كيقول البوليس بانه انا ما بقيتش قادر انه نهز راسي في الحومه، واي نقاش كاين في الحومه كنكون نضيجه خسروا ب5-0 قبل ما يبدا. حتى بمجرد كان بين ندوي تيبقاو يقولوا لي عشراني سكوت انت اخو هذيك بنت كذا وكذا. هذا الامر هذا ما خلانيش نعيش ترونكيل، ما بقيتش قادر نعيش من خلال هاد الشهاده اللي كانت كدير الضحيه اللي ما بقاش قادر حتى يسميها اختو. من بعد ما عمقوا معاه البوليس الباحث غادي يتاكدوا، غادي يوصلوا لنتيجه مفادها ان حتى الام ديالو كانت حتى هي مشاركه معاه في هاد الجريمه هادي. يعني ولو انها ام وهذيك بنتها ما عقلاش عليها نهائيا بحق، حتى هاد الطريق هادي اللي شدات هاد السيده هادي لا يبشر بخير. وكان منتظر ان العواقب ديالها غتكون هي شي حاجه كما هادي، يا اما غيقتلوها الاهل ديالها يا اما شي نهار هي غطيح في شي سفاح وغادي يصفيها عليها، حيت الطريق ديال الفساد ما عمرو كيدير شي نتيجه. اذا هاد السيده هادي والابن ديالها غادي يتقدموا للعداله وغادي يتحكموا بتهمات القتل العمد مع سبق الاصرار والترصد وكذلك تشويه الجثه وتتليفها. اذا غادي يتحكموا بالمؤبد كل واحد بوحده. كانت هذه هي قصتنا النهار اليوم. تشوف التاتعيه وتتقول الحمد لله الذي عافانا مما ابتلي به غيرنا. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.